يا هلا والله، اليوم راح نكمل المرحلة الثانية من لعبه Assassin's Creed Mirage. بالمرحلة الاولى اللي ما شايفها موجودة ايضا، موجودة بالفيديو السابق اللي لعبناه، حررنا الرهائن مال بيشي، تمام، من هذا الميناء. فهسه راح نكمل ونشوف المهمات اللي عندنا بهذه اللعبة شنو. فنروح على الاستقصاء او المهمات المطلوبة عندنا. قلت لكم انا بهذه اللوحة الاستقصاء تطلع لنا شنو المهمات المطلوبة عندنا، تمام. مثل ما تلاحظون فتح لنا ذني مهمات همين. شوف، فتحت مهمة عندنا هنا، مهمة شنو؟ الغول النخاس. هسه حاليا كملت مهمة بيشي، والمهمه الثانية اللي هي وسيط نور. وسيط نور راح نلعبها بهذا اليوم، تمام، راح نلعبها بهذا اليوم. او ها شنو هذه؟ علي بن محمد. علي بن محمد بعدين هذا اروح له بالسجن اتوقع. فهسه نروح الى وسيط نور. انا قلت لكم نكمل مهمة مهمه، واحدة واحده. اليوم راح نكمل مهمة وسيط نور، كل يوم مهمة على راحتنا، تمام، كل يوم مهمه. فهسه احنا نروح الى وسيط نور. وسيط نور وين موجود؟ ما ادري، خلينا نشوف والله. اتبع حذو نور وعثر على وسيط نور، يمكنك العثور عليه في حي دار صناعة الشارع، قد يكون لدى روشان معلومات أكثر في المقر. okay، في المقر، لازم أرجع الحربية، أرجع الحربية للمقر. وين المقر؟ هذا المقر، أروح للمقر، تمام، اروح للمقر راح احصل معلومات عند روشان. روشان ترشدني الى المن؟ الى وسيط نور. يعني يا اخي التختيم جميل جدا جميل، والله حرامات انا ما ختمتها سابقا، بس يلا طبيعي جدا، يعني الحمد لله وشكر، كل تاخيره بها خيره مثل ما نقول. الحمد لله هسه راح اختمها ولا اجزع ولا اضوج ولا ابد، راح اختمها بشكل كامل، يعني ما راح اتركها، تمام. تركتها قبل بسبب المشاكل اللي صارت عندي، خربوا اللايفات علي وكذا، قلت لكم انا ذكرتها بالفيديو السابق. فهسه نروح المن؟ الحربيه، نروح الحربيه. طبعا لعبه جدا جميلة وما اخذت صداها، بس عادي حتى لما اخذت صداها اني العبها طبيعي جدا. اهم شيء اللعبة مستمتع بيها والمشاهدين وياي يستمتعون بيها، حتى لو انا جاي الاحظ ان الدعم مالتي واقع، حتى لو الدعم واقع، مرور زمن نرجع الدعم مالتنا ان شاء الله، تمام، او يصعد الدعم مالتنا مستقبلا. اصعد، okay، اصعد اصعد اصعد، تمام. هسه لازم اروح الحربيه، هذا الحربية منا اروح حربيه تعطيني معلومات اللي هي روشان. فلعبه جميلة جدا جميله، وقلت لازم ارجع اختمها، لازم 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 ارجع اختمها. okay، بس التختيم المقاطع انا اشوف احلى من اللايفات، بالمقاطع احلى، ترتاح، تستمتع باللعبة اكثر، بالتفاصيل بشكل اوضح واجمل، تمام، لان باللايفات يعني لازم تقرا تعليقات وكذا وتصير تشويش عليك، تمام، فما تركز باللعبة هواي، فبالمقاطع احلى. فمن ان شاء الله اللعبات الاخرى ايضا اختمها عبارة عن مقاطع، فيا ريت تدعموني على الفيديوهات مالتي حتى ان شاء الله استمر في التختيم الالعاب الاخرى. فهسه مثل ما تلاحظون ننزل منه ونروح الى روشان تعطيني معلومات عن حذو نور. اسمعوا وياي الفيديو. هل لديك أي شيء آخر يمكنك أن تخبريني به عن حي الشارع؟ لماذا نال اهتمام نور؟ إن أهل ذلك الحي يضمرون الولاء للمتمردين، العامة منهم والعمال والتجار. بالتفكير في الأمر أتى نور على ذكر وسيط جديد يعمل تاجرا، إنه التاجر الذي يقطن في حي الشارع بين عمال دار صباغة الجلود. سأقوم بالبحث عن متجر. حلو، يعمل تاجر في دار الصباغة. إذن هسه عرفت من روشان إنه هو يعمل نور، هذا الشخص اسمه نور، يعمل أتوقع دباغ هي قالت، ما أعرف، ما أذكر إيش قالت، تمام، بس هو يعمل وين؟ بدار الصباغة، تمام، أتوقع صاحب جلود. والله اللعبة حلوة تحلو، قلت لكم بالمقاطع أحلى بهواي من اللايفات بهواي. إن شاء الله ممكن أرجع حتى أختم كريتوس، أختم هواي لعبات إن شاء الله بطريقتي، يعني ما له شغل بأي واحد، قلت لكم ما له شغل، لو أسوي أي واحد قدامي ما له شغل بأي واحد، يعني ما راح يعني مثل ما نقول أقلده أو كذا، ألعب طريقتي، تحبتني الناس حبت، ما حبتني شو علي براحتي، تمام. هي اللعبة فهي مو ملك واحد، ملك أي إنسان يقدر يلعبها، تمام، فالعبها بطريقتي ما له شغل باي واحد. فهسه مثل ما تلاحظون ننزل من هنا، وانا متاكد ان الناس راح تحبني على طريقتي. طق هذا لان هذا يسبب لك مشاكل. okay هسه وين اروح؟ اروح من هنا اصعد على الحبل هذا. okay ملصقات مطلوبين، ما احتاج ملصقات مطلوبين. وذاك حارس، ذاك حارس، ذاك حارس، كلها حرس هنا المنطقة، كلها حرس، لازم اركز. على كيفك على كيفك، ترى حرس هاي تنقلب الدنيا عليك هنا، تدري ولا لا؟ اذا شافوك. والله شلون قاعد حلو هذا بالشمويسه. هذا قاعد حلو بالشمويسه. لا هي بنيه لو يعني بنت لو رجل، رجل رجل هذا رجل. okay قاعد بالشمويسه مستمتع نفسيا اصلا. طقه. اهم شيء الحراس ذول اذا شافوك يسوون كوارث. هسه وين نشوف انه نشوف انكيدو شنو راح يقول هذا؟ شنو هذا؟ دم لو ما اعرف، صبغ هذا، صبغ اتوقع. انكيدو شوف انه شكو ماكو. هذا المكان، هذا دار الصباغه يسمونه، صبغ بي يعني، دار الصباغه صبغ بي. هنا في هذا المكان. اها لقى انكيدو، لقى انكيدو، هذا اللي هو النسر او الصقر. حلو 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 حلو. هسه نرجع وين؟ نشوف باسم راح يلتقي بنور ولا ما يلتقي. خلينا نشوف. لقاه، طانا علامة حمراء. او برتقاليه. حلو، هسه وين نروح؟ أنا قلت لكم انا على راحتي، على راحتي العب كل يوم مهمه، حتى ما اتعب نفسي ولا اتعب المشاهدين، واللعبة بمرور الزمن تتختم وحدك. تمام، ذاك اليوم مهمة على راحتك تستمتع بيها، والناس تركز وياك ايضا. تمام، وانت مستمتع وما تعبان. وهاي موسيقات شكل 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 شكل. اتركوه، ستتولى الشرطة أمرك قريبا. تمام، هسه بروح منا على راحتي، وانا اكون مرتاح نفسيا ومركز باللعبة ومستمتع، واللعبة وحدها مرور زمن شنو تكمل. شوف دار الصباغه يسمونها، شوف هذا كله صبغ، اصباغ هاي بعد ازرق وبنفسجي وما ادري شنو، اصباغ هاي. تمام، فعلى راحتي اي لعبه هيك. هسه منا ادخل افتح الباب، اتوقع راح التقي بمن؟ التقي بدرويش، اتوقع درويش او ما اعرف نفسه، هو هذا نور درويش. انتظر لحظة. انتظر لحظة. درويش. درويش هذا. okay. باسم؟ درويش. عزيزي، درويش. ظننت أنك مت. مت. ما كنت أخشاه لك أيضا. ما الذي تفعله هنا؟ إن ملابسك. ملابسك، أنت واحد منهم الآن؟ كيف؟ مستتر، أعمل تحت قيادة روشن. مستتر. اعذرني، هذا لا يصدق. حين لم أعثر عليك وسط الموتى رجوت أن تكون قد فررت بشكل ما. قضيت ليال أدعو الله أن تكون حيا وأن يرزقك السلامة، واليوم أجاب الله دعائي. لست جديرا بدعاء. لم يكن ما حدث في تلك الليلة بسببك، بل كان من عمل رجال أشرار، تعلم هذا، ولهذا اخترت أن تمضي في هذا الطريق، ولهذا التمست أنا طريقي إلى بغداد. إن عليا بن محمد رجل طائش ويحسب نفسه بطلا عظيما في إحدى النبوءات. كم أبغض ذلك الرجل، لكننا نقاتل عدوا واحدا، عدو يجب أن أهزمه إذا أردت لنفسي السلام يوما. إذا فما قيل صحيح، أنت التاجر المتمرد الذي كان يساعد نور. ماذا حل به؟ إنه يجاهد للبقاء حيا، لكنه آمن وسط قومنا. سأكمل عمله وأطارد طغاة بغداد. كان علي يساعد نور على الاقتراب من مثل هذا الرجل، لكنه اختفى منذ ذلك الحين كما تعلم. لم يختفي، بل وقع في الأسر، وهو مصير تقاسمه العديد من المتمردين مؤخرا. هل تعرف أين مكان احتجازه؟ لقد اقتادوه إلى بوابة بيت حرس خراسان، لكن مضى على ذلك عدة أسابيع. حلو، دلانا مكان. تنصرف مثلهم. تسرني رؤيتك مجددا. انتبه لنفسك، قد يرعاك الآن من هو أفضل مني، لكنني ما زلت عجوزا لحوحا. ويا باسم، إذا شعرت يوما بالقليل من اللصوصي فزر، يمكنني الاستعانة بمساعدتك ولهدف نبيل بالتأكيد. okay، حلو حلو حلو. يعني هذا إذا احتاجت سرقة أو كذا أرجع وين؟ أرجع الدرويش. كشفت الواقع، كشفت وقائع متعددة. هسه حاليا قال لي حذو نور، نور معناها اتوقع انت تتوقع وسيط نور، وسيط نور علمني عليه درويش انه قال لي انه هو محتجزينه بمكان من الاماكن. حلو؟ مكان من الاماكن، فاتوقع لازم اروح حره اتبع حذو نور واعرف مكان وجود علي، لازم اروح وين؟ اروح اعرف مكان وجود علي، هذا المهمة. خلينا نكمل بهذه المهمة اللي هو مال وسيط نور. خلينا نشوف مكان علي وين. حلو؟ فبس اعرف مكان علي انهي الفيديو، وراها نكمل بالفيديو القادم علي نحرره من السجن، لان هي مهمة صعبة ما اقدر اكملها في فيديو واحد. تمام، لازم نركز بيها، لان اراده تركيز، مهمة علي اراده تركيز. تمام، فهسه لعبه طبعا جدا جميلة وحلوه والله العظيم. فهسه هو قال لي انه هو محتجزينه او مثل ما نقول ساجنينه، قال له في بيت اسمه خرسان، بيت خرسان اتوقع ما اتذكر الكلام شوي انساه بسرعة اللي يحجونه. قال له في مكان اسمه بيت خرسان اتوقع، او سجن اتوقع اسمه بيت خرسان، ما اعرف هيك شيء. اي فلازم شنو؟ نتبع حذو نور ونروح نجد مكان علي، علي وين يدلوني بيه. تمام، لان علي راح يفيدني بهواي مهمات. فهو هذا الدرويش ايش قال له؟ قال له انه اذا عندك مثل اللصوصيه او مثلا اذا رجعت للسرقه وكذا ارجع زورني، لان انا راح اعطيك قطع وهاي سوالف نادرة مهمة تفيدك بالسرقة وهاي السوالف. يعني لعبه جدا جميلة والله العظيم حلوة. فهسه نرجع من هنا. خل نشوف اكو حرس هنا، لازم اكو حرس. والله لعبه جميلة جدا جميلة، فلازم قلت ارجع اختم، حتى لو الدعم واقع مالتي، حتى لو الناس ما شافت مقاطعي، جدا طبيعي. انا متعود على قلة الدعم، متعود على قلة الناس ما تدعمني. هو هذا المحتوى العراقي، المحتوى العراقي جدا يعني ضعيف بالدعم، جدا ضعيف. بينما المحتوى الخليجي، تحياتنا المحتوى الخليجي اكيد دعمهم جدا قوي وراقي، فالحمد لله وشكرا على كل شيء. خاطروا بالذهاب الى هناك على الحمد لله وشكرا على كل شيء. فهو محتوى العراقي خصوصا التختيم جدا ضعيف الدعم عليه، فطبيعي جدا. حلو من يطلع عندنا صانع محتوى يختم بطريقة محترمه وجميلة اللي هو مثلي، وهو ايضا صناع محتوى اخرين ختموا، تحياتنا لهم اكيد. فنستمتع مو بس اساسا، يعني هواي لعبات بعد اخرى هم نلعبها. تمام، ان شاء الله مستقبلا اصعد. هسه وين لازم اروح؟ لهذه المهمة الحمراء عندي منها، مهمة حمراء هاي شنو؟ هاي مهم شنو فايدتها؟ والله ما ادري. خل ننزل على الخيط من هنا، انزل على الخيط، انزل على الخيط، انزل، انزل على الخيط، انزل. okay، اعبر منا على الخيط، اطفر منا. حلو. اتوقع اكو حراس هنا لو ماكو حراس. على راحتك، العب على راحتك، قلت لك انا على راحتك. اليوم مهمة وابدا لا اضوج روحي ولا تعب الناس وياي ولا كذا. اقتيد إليها علي. الحامية اللي اقتيد عليها علي، هذا المكان راح نسترق السمع به الى الحراس. فهسه نصعد منا. okay، بيت حرس بوابة خراسان. Okay، بوابة خراسان هاي يسموها. انزل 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 انزل، بوابة خراسان يسموها هاي. انزل هنا بالتبن، لازم انزل بالتبن. لا لا، لازم ما شافوني. استرق استمع، لازم اسمعهم شو يحكون. رأيت ذلك من قبل. اسمع. ألن يصبح التعامل بينك وبين الكاتب لطيفا؟ الرجل يظن أن منزلته تخول له إطلاق لسانه بقبيح القول. إذا اعترض طريقي مرة أخرى فسأقتله. ومن سيدون أسماء السجناء حينها؟ أنت؟ إنك لا تستطيع ربط واقيات ذراعك. إذا كان هذا يعني التخلص من ثرثرته يسرني أن أتعلمها. حلو، أعثر على سجلات السجناء. هسه تقريبا سمعت من ذول الأشخاص يحجون عن شخص يقتلونه وهاي السوالف، فلازم شنو؟ لازم نبحث عن صفر له خليجي. هل هناك خطب ما؟ صفر له خليجي، تعال. ماذا؟ حطه بالتبن. جوني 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 جوني. Okay زين، ما شافوني ما شافوني ما شافوني، بس هذا شافني. زين ما حد شافني. Okay هذا عنده مفتاح، لازم اسرق المفتاح منه. تمام، هذا الشخص النايم عنده مفتاح، لازم اسرق المفتاح من عنده واروح ادخل على السجلات. زين شلون راح اسرق المفتاح منه؟ شلون راح اسرق المفتاح منه؟ ثواني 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 ثواني. زين منه اقدر انزل؟ لا ما اقدر انزل. هذا داير وجهه هيك وذاك داير وجهه لهنا. حلو حلو. زين زين ذولا دايرين وجوههم. اصبر لي بالله، اصعد من هنا اقدر؟ اصعد من هنا. صف المنطقة الفوق ما يشوفونك بيها. اصعد من هنا. شوف صف المنطقة الفوق هاي. طير على هذا، طيب سلم لي. شفت شلون؟ صفيت هذا الأول. Okay اصعد من هنا. الصف الثاني هذا لا يشوف، بس لا يشوفني. طق هذا. طق هذا. ذلك تمام. ضروريا. هسه التوب التوب اللعب. انزل منه. شوف شوف اللاعب، شوف اللاعب، شوف اللاعب ذكاء، شوف اللاعب ذكاء يا اخي. طق هذا. هسه صفيت ذول الحراس فوق حتى ما حد يشوفني باللعب. شفت شلون؟ حتى ما حد يشوفني. صفيت ذول الحراس فوق. بقى عندنا واحد جوا، بقى عندنا واحد جوا، وهذا داير وجهه لهنا. زين ذاك ابو المفتاح. ابو المفتاح ذاك جوا منك يا اخي. Okay ذاك مو منك، لازم يعني اذا دخلت منه دخلت رجعت لهناك والله كارثه هاي. ارجع له، ارجع له من ذيك المنطقه. ما طول عرفت هناك بذاك المكان قاعد، اذا سهله هاي انزل له منك وهذا داير وجهه لهنا، فطبيعي جدا طبيعي. خرب يومك شلون افريكان جيمز يلعب لعب احترافي وتحليل كارثي. تحليل كارثي هذا. شو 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 طير ليه؟ طقه. يبدو اخذ ذلك مفتاح. الرجل من سأحتفظ مفتاح. بذلك من أجل. Okay خذت مفتاحه. تمام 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 تمام. شك بي هذا يا ابي. خذت مفتاحه هسه توب التوب. من اخذت مفتاحه شنو هسه ليش واقف انت؟ كمل طريقك. اصعد كمل طريقك، اصعد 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 اصعد. كمل طريقك خلاص. اصعد منه، ارجع افتح سجلات الجو منه. خرب يومك شوي العب لعبه اركان جيمز. لك والله لعبه كارثي. انزل منها، انزل منها، انزل، انزل. انزل منها. اقلب، اقلب دخله. عندنا ذاك يتحرك وحده مو ذاك؟ اصبر لو وين؟ ولا شوف. لا زين زين زين، ذول دارين وجوههم كلهم مو يمي، ذول كلهم مو يمي. انزل منه. لا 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 لا، هذا هنا يدور. شوفه، خليه يطب لهنا واطير عليه. شوف له عند السكينه، شمرت عليه من هاي السكينه. تمام انزل له. يبدو أن افتح هذا الباب. هو مأوى الكاتب. قائمة بأسماء السجون. اسماء السجون، اخذت اسماء السجون حاليا. علامات. حاليا اخذت اسماء السجون. انتهت الواقع بيت حرس خراسان. اجتمع في المقر. هسه لازم ارجع المقر ونجتمع بيهم ونروح نبحث عن علي. Okay بس ما راح نبحث عنه علي بهذا الفيديو، راح نبحث عنه بالفيديو القادم. Okay حبايبي، فالى هنا ننهي وياكم هذا الفيديو. حصلت اسماء السجون، تمام، او اسماء السجناء. فمن حصلت لازم اروح اجتمع بالمقر بروشان وكذا، ونروح نبحث عن علي ونلقاه وين موجود، تمام، ونحرره بالفيديو القادم. Okay حبايبي، اليوم بحثنا عن وسيط نور ولقينا سجلات سجناء. بالفيديو القادم انتظروني مهمة علي ان شاء الله. مع السلامة.